ما تتكررش دي. ولذلك لما حب يقول وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، ما قالش مين هي، قال لك امرأة نبي ومع ذلك استقلت في عقيدتها وما استطاع نبي أن يهديها. ولكن وبرضه في امرأة فرعون ما قالش مين هي، قال لك بس فرعون اللي ادعى الألوهية وما قدرش يخلي مراته تؤمن به. إذا المرأة لها عقيدة مستقلة. لكن لما جه عند مريم قال ومريم ابنة عمران، الله شخصها وقال اسم ابوها كمان، لانها لا تتكرر القصه الا في بس هي لوحدها. يبقى التشخص ينفي التكرر. فلما يجي لك تشخص يجي يقول لك مثلا هو ده الراجل عن ذي القرنين هو مين، قول له انت عايز تفسد على القران مراده. لان لو كان القران يقول هو مين نقول التشخص ده هو يمنع التكرر. إنما هو ربنا بده يقول رجل ممكن في الأرض آتاه الله ملكا وآتاه الله تمكينا وكيف ساس أموره وجاب الناس الكويسين أحسن إليهم والمسيئين والضعفاء أعانهم. هذه مثل شرود. المثل شرود ده ما يعيش في التشخص أبدا، لازم يفضل لازم يفضل مبهم طول الزمن. إذن فالحق سبحانه وتعالى حين يبدأ قرآنه بقولنا بسم الله الرحمن الرحيم، يعني ابتدئ اقرأ. ولما تيجي في اي عمل النبي قال مش بس قراءة القرآن، اي عمل لا يبدأ بسم الله فهو ابتر. ابتر ليه؟ معنى الابتر مقطوع الزنق، يعني منه حتة وحتة ضايعة. لان حين لا تبدأه ببسم الله يمكن يصادفك الغرور والطغيان بانك انت اللي مسخر المسائل دي وانفعلت ليك، او ساعة ما تذكرش اسم الله تبقى تعمل العمل وليس في بالك الله، يبقى ما عليكش له جزاء في الآخرة. يبقى إن خدت عطاءه في الدنيا فقد بطل منك عطاء الآخرة. إنما عايز عطاء الآخرة قول بسم الله عشان يبقى كل عمل تقبله عليه في نيتك الله. كل وقل بسم الله أنه أباح لي أن تزوج وقل بسم الله، انجح وقل بسم الله، كل حاجة قول بسم الله. ما دام تدخل عليها وفي بالك الله استحيت أن تقول بسم الله في عمل يغضب الله. ممكنش تيجي دي، تبقى ازاي دي تيجي؟ فإذا ما تعودتها حين تفعل أي فعل وتقوله بسم الله، تقوم ساعة ما تيجي في أي عمل كده، ساعة ما تشرب الخمر تقوم الله طب حاول يعني إيه بسم الله، مش هتنفع الحكاية، ما تجيش. حسرق بسم الله، خرطشي بسم الله. فإذا تعودت أن تقبل على أي عمل بقولك بسم الله استحيت أن تبدأ أي عمل، لأنك لا تبدأ بسم الله إلا فيما أجازه الله أو أباحه أو أباحه الله. وانظروا إلى الرحمة من الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله قال لك الله دي عشان معبود. معنى معبود يعني له أوامر، له أوامر يعني افعل ولا تفعل. فكأنه بيقول لك إنك لما تعمل أي عمل وفي بالك ربنا هيديك العطاء هنا وبعدين يديك في عطاء تانية في الآخرة. ده كلام على الأول، هو ده اللي يبقى مقصود. وبعدين إياك أن تستحي إن كنت عاصيا لله أن تستفتح أعمالك بسم الله، لأن الله مش حقود. الله ما بيتغيرش على خلقه، مش لما تعصاه يقول لا أنا نفضت إيدي من الود ده أبدا. فأقبل عليه بسم الله وإن كنت قد عصيت الله في شيء، لأنه رحمن ولأنه رحيم. إذن فالرحمن والرحيم حيثية إقبال العاصي على أي عمل بسم الله. مش لما عصي بقى يقول لك أنا أعصى ربنا أستحي إن أنا أقول له لا، أصل الرحمن رحيم. ربنا ما بينفعلش، ربنا ما بيتغيرش على خلقه، ربنا مش معقود. ربنا حينما شرع عقوبة أي معصية معناها إذن بأنها تقع، إذن بأنها تقع. فإذا كنت عصيت ربنا ما تيجي تقول بقى أنا هقول بسم الله وأنا عامل المعصية الفلانية امبارح، قول له أصله رحمن وأصله رحيم. والمهم أن هذا الاشتقاق في رحمن وفي رحيم جايبها من حاجة
من الرحم، ما هي جايه من الرحمه، والرحمه من الايه؟ من الرحم. الرحم اللي هو مكان الجنين من بطن المرأة. شوف الحنو بتاعه ايه، شوف الحنايا بتاعته ايه. فراح جايبها في البدايه اللي مغميها علينا احنا. ولذلك في الحديث القدسي انا الرحمن وهذه الايه؟ الرحم، اشتققت لها اسما من اسم، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. اذا فكلمه رحمن وكلمه رحيم ماخوذه من ايه؟ رحمه، من الرحمه اللي هي من الرحم. الرحم اللي هو اللين اللي فيه الوسائد اللي فيه اللي مش عارف ايه علشان الايه؟ عشان الجنين. حنايا الحلوه دي. يبقى اذا ربنا له حنايا علينا، بيعطف علينا، يقول لك وان كنت عاصي برضه ما تستحيش ان تهتف باسمي حين تبدا في اي عمل لتنال، لتمنع عن نفسك الغرور بانك قدرت عليه بذاتك، بل انت قدرت عليه بالتسخير مني، والا تحرم نفسك الثواب عليه في الاخره، فيكون عملك عمل غير ابتر. فحين يقول المؤمن بسم الله الرحمن الرحيم، واكتناف رحمن ورحيم، إياكم أن تظنوا أنه إذا وجدت، لأن صفة الرحمة لما نقول فلان عنده رحمة يعني راحم، فإذا قيل رحمن تبقى إيه؟ مبالغة، وإذا قيل رحيم تبقى مبالغة. إياكم أن تفهموا أن صفات الله تتأرجح بين القوة والضعف، فمرة يكون راحما ومرة يكون رحمانا ومرة يكون رحيما، لأن صيغ المبالغة إنما تأتي في الأغيار. يقال فلان عالم وفلان علام، يعني أكثر، وفلان علامة، لأن الصفات في البشر بتتغاير، لكن عند الحق سبحانه وتعالى ما عندوش الصفة تضعف والصفة ايه؟ تقوى، ولكن متعلقاتها هي التي تكسر أو تقل. انت تيجي تقول فلان ايه؟ آكل، كلام كويس ده العادش، وبعدين تقول فلان أكول أو أكال. ايه يعني أكول أو أكال؟ أكول يا ترى بدل ما الواحد بياكل رغيف هو بياكل رغيفين ولا 3، يبقى عنده مبالغة في العملية الواحدة بياكل فيها أكتر، يبقى ده أكل وأكال. ولا مش ضروري، يمكن برضه هي كل مرة رغيف بس بياكل 5 مرات في اليوم، يبقى مرة المبالغة بتيجي في الحدث نفسه الواحد كأنه مثلا بياكل ايه؟ 5 رغيف، او تيجي في تكرير الحدث العادي، هو بياكل في كل طاقة رغيف صحيح بس بياكل كم طاقة؟ 5، يبقى اسمه ايه؟ أكول. يبقى مرة تأتي المبالغة في أنه كرر المرات لكن كل مرة فيها عادية، ومرة ما كررش المرات إنما كل مرة فيها غير عادية. يبقى دي الصفات دي فيها تغير.